امبارح كان في المسيرة البيضاء مع السلام ضد 8 و14 أذار بساحة الشهداء. كان في شي جواتي عم بيشدني لأنزل، لكن ما نزلت. قمت لبت وقعدت وضليت لابد مطرح ما أنا. يا خيي جيت وافتكرت إنه طيب شو بدي أنزل أعمل؟ إنه ما دايما مننزل ومنسلم على الشباب ومنعمل جمعة 50 أو 100 شخص، أيام منوصل لل500، أيام لل1000. ما هودي هني صرنا منعرفهم كلهم يعني، وبكل مناسبة منتلاقى معهم نفسهم، وهيانا هودي نحنا، ما فيش غيرنا يعني. وكل مرة منطلع شعارات ونطلع بشعارات خلاقة، هي أحلى شي الشعارات بيناتنا. لكن وين النتيجة؟ ما في نتيجة. النتيجة هي 30 ثانية بالأخبار وصورة برابع صفحة بالجريدة، هيدي إذا طلعت. امبارح كنت حابب انزل أنا على المسيرة البيضاء، وعم فكر إنه قد ما تكون بيضة هي، والله بكرة بيقلوها. جماعة 8 و14 أذار من دون ما يدري حدا، إذا ما قليوها بكرة بيجوا بيسلقوها سلق. هيدي إذا ما عملوها عجة، ما هني بدن عجة من غيمة. احتراماتنا.